لك هلكتني، جيبوا للزار جوا الطاولة، شو بك؟ انت زعلان لانه اليوم مالك خبز معي. لك كل مرة بتحكي نفس الشيء وبرجع بغلبك، طريق الربح معي بدك تنساه للأبد نهائيا. اليوم بدي اغلبك على بكير، بدي انزل على السوق لانه فدوى موصتني على اغراض. شوف لي هالدبي شيء بالاول، عرفت شلون؟ معناتها روح من هلا لانه غالبك غالبك. انت الزهر، الزهر عم بيلعب معك، بس الزهر خذ. يلا حجة. ها وهي خاني. وهي دبيش خشب راح اخذك. الزهر عم بيلعبك. لا يا سيدي، وهي ليك. ايه اعطيني السي. يعطيك العافية استاذ مراد، يعطيك العافية. استوني. نحن اسفين عطلناك عن اللعب، بس خطيبتي واختها كثير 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 بيحبوك. اهلا وسهلا، كلكم ذوق. يعني انا محبة الجمهور هي راس مالي. بتعرف استاذ، انت اهم ممثل بسوريا، لا مو بسوريا، بالوطن العربي كله. شكرا شكرا لكم، شكرا. استاذ خلي لي اياك، بدي اقدم على المعهد، بس هيك اي معلومات ملاحظات استفيد من خبرتك يعني. اتركي لي رقم تليفونك وانا قبل التقديم بحكي معك، وان شاء الله بحكي لك مع العميد ولا يهمك. عن جد استاذ شكرا كثير. عن جد استاذ كان دورك بعصفور على الرصيف كثير حلو، تابعت العمل كلياته للحلقة الاخيرة. شريت كان احلى. لا بس زعلت وقت مات بالمسلسل، انا ما بحب هيك، بحبك دائما تضل عايش وبطل بعيوننا يا استاذ. تفضل استاذ، شكرا. ممكن الاستاذ تصورنا؟ كلام عينك. وهي كمان بالطول. تفضل. شكرا شكرا كثير، شكرا كثير، شكرا. مع السلامة. اهلا، شرفتوا شرفتوا شرفتوا. شو المسخره هاي؟ مسخرة. ليه عم تتمسخر؟ لك ما عم بتمسخر، بس يعني شو هالجدبان هدول؟ والله العالم مجانين. يعني انا مثلا بحياتي ما تصورت مع ممثل. بتعرف انا كل يوم على الحال، وين ما بروح وين ما بيجي يا زلمة تغيرت حياتي كلياتها. بتعرف بطلت اقدر اروح انا وفدو على مطعم، شي بنات جاي بدها تتصور، شي بدها توقع اوتوغرافات، يلي بدها تمثل، يلي كاتبه مسلسل بدها ياني اقرا لها اياه. قسما بالله قسما بالله فدوى كل يوم عملت لي مشكلة بالبيت. مفروض تطير عقلها، يعني جوزها هيك ممثل ونجم قد الدنيا، يعني مفروض يعني ما يحملها عقلها. لك اخ، هي احسن شغله صارت بحياتي، يعني شهرة على البارد المستريح. ايه حبيبتي، لا يمكن اتاخر، يمكن اتاخر شوي لانه رايح انا ورفيقي. شو مين رفيقي؟ هذا الممثل مراد يوسف. هلا انا عم كذب عليكي؟ ليك وبالعلامه بدي احكي معك ويسلم عليكي. الو، ايه ايه انا الممثل مراد يوسف. ايه ايه ان شاء الله بنزوركم بس تتجوزوا. شكرا، هلا هلا اهلا، تشرفت، تفضل. يلا روحي روحي هلا. اخر لك يا اخي هلكتني هلكتني، خلاص اجى الباص. باص. ميت اهلا وسهلا بالاستاذ، ميت اهلا وسهلا، شلونك؟ شلون اخبارك؟ طمني عنك. والله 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 احبك واحب تمثيلياتك كلها، والله نرفع راسنا بيك يا استاذ. شكرا شكرا لك، شكرا استاذ، والله انت نورت الباص، بس سيارتك بيها شيء؟ إيه لا، بس انا عندي دور هيك ايجابي باص، فحبيت اطلع اعمل training بس. والله انتم تتعبون كثير يا استاذ. استاذ، كل ربعي ورفقاتي هيك يقولوا لي انه انت لازم تصير ممثل، ما تريدون كومبارس، عالم تساعدكم، والله ابيض وشك انا. إيه شو اسمك؟ محسوبك ابو مطلق الصاروخ، ومين ما سالت عني بالكراج كلهم يندلوني. اسمع يا ابو مطلق، العمل الجاي ان شاء الله انت شغال على الخط؟ هي انا دايما على الخط استاذ. خلص، انا اول عمل الي راح اجي اخذك. خلص يلا، مرقونا يا شباب. هاي وين استاذ تريد تدفع؟ والله يحجون علينا، ما يصير، انت هون معانا. تفضل استاذ، تفضل. سلامات، كفر الاستاذ يا شباب. مرحبا استاذ، معك الصحفية رنا من مجلة الوفاء المطلق وجريدة مو شغلك، ومن مؤسسين موقع الالكتروني فضيحة بجلاجل. ممكن اعمل معك. معك لقاء. أنا آسف يا أنسة، آسف، ما فيني أعمل لقاءات، عامل عقد حصري مع محطة، ما فيني أعطي ولا تصريح. إذا بتريد يا أستاذ أنا بنط بعالم الصحافة، إذا أنت بتقبل معي، إذا بتريد كلمتين. طيب خلص خلص، أعطيني رقم تليفونك وأنا بصير عندي تصوير رح أحكي معك، بتيجي خص نص وبتاخذي اللي بدك إياه. أكيد أكيد. ولا ولا. شكرا يا نجمنا، شكرا. الله يخليك إياك. هلا ارتاحوا ارتاحوا. كف كف للأستاذ يا شباب. شكرا يا شباب، والله والله خجلتوني خجلتوني. أستاذ بس وحدة. طولوا بالكم يا شباب، خلص أنا بعدين. لا لا ورا بعد الأستاذ، بعد الأستاذ. بكره بكره بتشوفوا العمل على التلفزيون، خلص خلص. ماشي ماشي. هلا بنتصور. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. عليه بالأستاذ الفنان، هذا على شرفك الخروف. على البركة إن شاء الله، على البركة على البركة. يلا خلص خلص خلص. بس وحدة بس وحدة أستاذ، بس وحدة. السلام عليكم. مين؟ أستاذ مراد يوسف؟ يا حلت علينا البركات، يعني بعده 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 يا شباب، مثل القصص على اللحمة. طب خلص خلص، رح مشيك أول واحد، بعرف إنه مشغول. تفضل مني. نص كيلو لحمة مفرومة. على عيني، وهي أحلى لحمة للأستاذ. أستاذ؟ بس توقع لي. وين بدي وقع لك؟ هون على إيدي، على إيدي، على إيدي وين بدك توقع لي؟ القلم. شو اسمك؟ لا توفيا. أمر أمر أمر. مع إعجابي. أستاذ ممكن صورة؟ تفضل. بس لا تنشرها على الفيسبوك. حاضر. تفضل أستاذ، وهي كيلو لحمة. بس أنا قلت لك بدي نص كيلو. هذا أحلى كيلو لحمة لأحلى أستاذة، هدية من المحل، ما بدنا مصاري. هيك أنت كثير خجلتني، أعوذ بالله، يعني أنا ما فيني. خلص ما عاد نتراجع، بس بدي أطلب منك طلب أستاذ، يخلي لي إياه هيك وقت تطلع بشي لقطة ابقى جيب سيرة اسم محلنا إنه أنت اشتريت لحمة من هون، دعاية يعني للمحل. خلص أول مسلسل رح صوره على باب المحل ونزل لك شكر بالشارة النهائية. يلا عن إذنك. الله معك أستاذ، يخلي لنا إياه. بعد شو بعد شو بعد سيدي سيدي الممثل سيدي. تفضل أستاذ، تفضل تفضل يا معلم، تفضل. كده الممثل كده ممثل. حبيب قلبي. هلا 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 هلا. نتصور هناك صورة. لبسه لبسه الخوذة، اعطيه شعبي، اعطوه روسية. بسرعة يلا يلا بسرعة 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 يلا. لبس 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 لبس. تفضل. صورنا صورة حلوة كثير، بدي ابعتها على الواتساب. يلا. جاهز سيدي. صورة ثانية وأنا عم بوسه، وأنا عم بوسه. بوسه سيدي. إن شاء الله ما تبلع على هالبوسة سيدي. تعال تعال تصور معه وشبعت على خطيبتك. بسرعة بسرعة. حلوة. شكرا شكرا يا جماعة، الله يحميكم. حاجز تحت تصرفك. الله يحميكم. شكرا. جاهزين. اللحمات اللحمات لو سمحت. مع السلامة. شكرا يا شباب، الله يحميكم. مع السلامة. حلو، صورت مع ممثل مراد. فدوى، لك فدوى. ايه مروان انا هون. العمى طالع عتال نازل زبال. يعطيك العافية. الله يعافيك. ليش طولت؟ تعبان يا فدوى تعبان، رحت على حارة بعيد كثير. ايوه، وانت ليش هيك بعدت؟ حرقنا كل الحارات اللي حوالينا، ما خليت سمان ولحام وخضرجي يعتب علي، قلت ببعد شوي. شو يعني خايف يعرفوك؟ مستحيل، ما انت كثير بتشبهه لهذا الممثل. لك ايه صحيح بيشبهه، بس حرقت له اسمه للزلمه، قلت بروح لي على شي حارة بعيدة وبس يطلع مسلسل جديد برجع لعندهم. بس شو حارة رحت لك عليها؟ شو مشاهدين؟ شي بيطير العقل. لك هذا المسلسل الاخير تبعه مكسر الدنيا. اي منيح انك بتشبهه لهذا الممثل. احمدي الله انه بنشبهه، ولا كنا عوينا من نص الشهر. اي هدوب الراتب عم بكفي. ما انا شايفه حالي انه جوزي بيشبهه لمراد اليوسف. ليش ما بتحكي هذا الحكي يوم بروح بقعد انا وياك بشي محل وعلى معجبي جاي ومعجبي رايحة؟ شو يعني بغار؟ ما انت جوزي كمان. بس بتعرف شو؟ لما بشوف هيك المعجبات بحس حالي عن جد مرته لهذا الممثل. فدوى، يوم ما انا تجوزتك كان هذا الممثل كومبارس، اذا الناس مصدقه اياكي انت تصدقي. انا مروان يا فدوى، مروان. شو حكينا يعني؟ لا والله بيشبهوا. فدوى انا رايح، بدك شيء؟ تعال تعال تقبرني، تعال. خير؟ انت مو رايح تشوف كمال بالقهوة؟ ايه. والقهوة مو قدام السوق؟ ايه. بمعيتك جيب لي هدول الاغراض. لحمه، خضرة، بطاطا، كوسة. حاضر. امانه اللحمة بتجيبها من عند نفس اللحام تبع هديك المرة، لانه كثير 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 ظريفة. واللحام كثير ظريف. يلا خاطرك. الله يرزقك، والله يبعث لك اولادين الحلال، ان شاء الله كلياتهم يفكروا بمراد اليوسف. اعزائي المشاهدين، اسعد الله اوقاتكم، واليكم هذا الخبر العاجل. اعلن الممثل السوري المشهور مراد اليوسف انضمامه الى المعارضة، وهذا في تسجيل ظهر له عبر اليوتيوب، كما وأعلن فيه تأييده لجميع الدول التي تقف ضد النظام السوري. وإليكم التسجيل كاملا كما وردنا عبر الإنترنت. يحيى. أعلن انضمامي للمعارضة السورية ضد النظام السوري، وأنا مع كل دولة عربية تتدخل في سوريا ولو بالقوة. يكفينا الرضوخ، لن نساوم. هذا هو عصر الربيع العربي، والربيع العربي سيزهر في بلدي حرية. صباح الخير. الله لا يعطيك العافية على العمل اللي عمله، الله لا يعطيك العافية. ليه؟ ليه؟ عندك زين من الباص قبل ما اكسر لك اجرك. ها خير خير معلم، شو في؟ انقلع من هون قبل ما ارتكب فيك جريمة، والك عين تمشي بالبلد وتشم هواها. طول بالك يا معلم، طول بالك، شو في؟ طول بالي؟ من شوي سمعتك على الاخبار عم تحكي طالع نازل. انقلع انقلع قبل ما اسلمك بايدي للشرطة. طول بالك يا معلم، مو انا، حتى اسال شريكك هذا ابو مطلق الصاروخ. ايه روح اطلع مع ابو مطلق يا واطي يا منحط يا ندل. اتفق. عمى. شفته لمروان شيء؟ إيه لا كان معي هو وتركني وراح من شوي. عم دق له خطه مسكر. إيه لا تقلقي لا تقلقي، لانه هو لما كان هون كان عم يقول لي هلا فدوى بينشغل بالها، خلص شحن موبايله وراح مستعجل كثير. إيه خير صاير شيء؟ ليش مانك دريان باللي صاير؟ قولي على قامتي، قولي على قامتي على اللي صاير. السلام عليكم، مرحبا ابو مطلق. ابو مطلق يا ولد ندل، ولا انت واحد خبيث وندل يا ولد؟ لا عاش عمرك وقلع يا ولد. لا يا ابو مطلق، شو صار؟ قلع من هون احسن ما كنشخ بيدك لا ساعتين. ها قلع يا ولد. ابو مطلق، قلع يا ولد. لك ابو عبدو. العمى شو صاير اليوم؟ اف شو هالعالم هين. السلام عليكم. لك هذا انت؟ اهلين. شو عم تساوي هون بالبلد؟ لك روح الله لا يوفقك، الله لا يوفقك ان شاء الله. السلام عليكم. وعليك. هذا انت؟ الله لك كان جاب الغلا يا قليل الوجدان يا قليل الناموس يا واطي. خير شو في؟ نلع من هون احسن ما اشخطك. ان شاء الله صحتين يا سيدي. بتسلم على سيدي. السلام عليكم. هذا انت؟ الله لا يسلم فيك. جيبوا لي اياه لهون، زرعوه قدامي زرع. عليك، لك كل عين وقحة عم تتمشى بالبلد ولا؟ لك ما بتعرف انه اسمك معمم على كل الحواجز؟ ولك بقص ايدي اذا مو كل الارهاب اللي فات عنا من ورا ظهرك انت. سيدي اكيد في سوء تفاهم، اسمح لي اشرح لك. لا تشرح لي الي، اشرح لهم الهم فوق شحطوه. يا سيدي في سوء تفاهم يا سيدي. خلاص يا حقير ولا. فدوى فدوى يا لعنتي عليك، لك شو عملوا فيك؟ ابن الحرام شحدت عليه 4 سنين، بيوم واحد طالع الخمير والفطير. شو هدول اللي لابسه؟ وينهم اواعيك؟ اخذوا كل شيء. واحد اعطاني بنطلون، الثاني اعطاني قميص، الثالث سلخني بالشحاطة وبعدين اعطاني اياها وقال لي نحن اسفين. اي وبعد هالغيبة هي كلها شو طلع معهم؟ ما في شيء شخصي، سوء تفاهم بسيط. قال لي تشابه اشكال.